صحيتو يا الخوا. هاد la vidéo ان شاء الله حبيت نديرها réponse للشيخ شمس الدين الجزائري، donc بارطاجيوها باش يلحق le message. على كل حال، انا الشيخ شمس الدين الجزائري انا نحترمه كشخص، كرجل دين، وخاصة كرجل دين جزائري. وبالنسبة ليا je préfère الجزائريين يسمعوا للشيخ شمس الدين الجزائري ولا يسمعوا لجماعة الخير هذوك تاع العارفي والقرضاوي والحويني والخماج كامل اللي كاين في الخليج. هذوك الناس اللي داروا كارثة في العالم الاسلامي، داروا كارثة في الاسلام، داروا مشاكل كبار في العالم باسره، باش بالفتاوي ديالهم، بالخريفات، بالهضره الزايده، بالفتنه، يعني زرعوا الافكار الشيطانية في العقول تاع المسلمين، وبعتوهم يموتوا، بعتوهم يتقاتلوا، بعتوهم يذبحوا، داروا كيما نقولوا catastrophe. وللاسف عندنا جزائريين يسمعوا لهم ويتبعوهم ويسمعوا الفتاوي ديالهم، وكاين même اللي يقدسوهم وكاين même اللي يعبدوهم كاع. ان شاء الله يفيقوا. وعلى كل حال بدات الناس تفيق شويه، بداو يفيقوا لهم الناس. المفيد، donc الشيخ شمس الدين الجزائري انا عاد نشوف التدخلات ديالو في les vidéos هذوك اللي عاد يديروهم في اليوتيوب، عاد نسمع له، des fois نكون متفق معاه و des fois ماشي متفق معاه، كيما في هاد la vidéo هادية اللي شفتها الاخرانية ما رانيش متفق معاه تماما. Surtout il m'a déçu، il m'a vraiment déçu. نفهمكم، في هاد la vidéo هادية يهضر على الاستعمار الفرنسي وقال باللي حنا الجزائريين حنا جبنا الاستقلال، ماشي فرنسا اللي عطاتنا الاستقلال الى اخره. ومن بعد دخل في الموضوع تاع المراة، جبد المراة الجزائرية وهضر على خاصة على المراة يعني الجزائرية الفحله اللي شاركت في la guerre d'indépendance. كي سمعت هذاك التسجيل ديالو فقت باللي للاسف malgré شيخ شمس الدين الجزائري يعني انسان تاع دين و normalement لازم يكون صادق، honnête، ما يخبيش الحقيقه، يتكلم على الواقع ويكون موضوعي، يكون objectif، و surtout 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 ما يديش واش يخرج عليه ويخلي واش ما يخرجش عليه. Mais لازم عليه يدي كلش، ما يديش واش يساعدو، فاهم؟ للاسف بان لي باللي هو كذلك عنده هذيك العقلية الناقصة اللي كيما بزاف جزائريين عندهم هذيك la mentalité ناقصه vis-à-vis de la femme. مركت باللي هو كذلك كيما بزاف جزائريين عندهم problème هو المراه. المرأة، المرأة هي المرأة، la faute تاع المرأة، هي تكذب وماشي صح، والمرأة وعاهرة، والمرأة نهار كامل المرأة، ما كاش حاجة واحدة أخرى. هضر له على ال football، هضر له على الماكله، هضر له على الشطيح، على الرديح، على السينما، هضر له même على البنات في الخارج، الميني والشطيح والمايو، يعجبهم الحال في كلش. بصح غير تجبد لهم المرأة الجزائرية يولوا أئمة. تشوفوا انت يولي إمام يقرأ لك 60 حزب ضربة واحدة، يجبد لك كامل الأحاديث، يولي شيخ، يولي يهضر بالشريعة، يولي يعرف كلش. لا لا، وحنا الدين ديالنا والمرأة لازم تقعد في الدار ما تخرجش، دير الدراري، واش خرجها، واش يدير، وحنا الشرع ديالنا حرام، وحنا وحنا، وحنا، يجبد كلش. بصح كي في ال football ولا في الشطيح ولا كذا ينسى كلش. في المرأة يولي مريقل، يولي مريقلي على الدين، خلاص يولي مدين. Donc بان لي بلي الشيخ شمس الدين عنده هذه العقلية كذلك. علاش؟ كي بدا يهضر على المراة الجزائرية الفحله اللي شاركت في la guerre d'indépendance، سبحان الله، يعني شحال كاين نساء يعني des combattantes، يعني اللي ماتوا في سبيل البلاد واللي جابوا لنا الاستقلال واللي يعني كيفاش يقولوا داروا التاريخ تاع الجزائر ب les exploits ديالهم وبالشجاعه ديالهم وبالشهامه ديالهم الى اخره، وال courage اللي كان عندهم هذاك الوقت en tant que femme bien sûr. هو راح يتكلم على المراة اللي كانت تطيب المطلوعه، قال لك النساء الفحلات اللي يعني مجاهدات اللي شاركوا في ال guerre ومنا اللي كانت المرأة الفحلة اللي كانت تطيب المطلوع وتطيب الكسرة في الدار، وعلى بالكم هذيك la vieille tradition، تكسر الكسرة على زوج وتسربيها المجاهدين، هذيك هي المرأة الفحلة. Voilà، وحبس لتم. Bien sûr هاد المرأة فحلة ومجاهدة وكلش، بصح كيفاش تحبس هنا ونسى الاخرين؟ واللي رفدوا السلاح و les grenades والبومبات و l'espionnage ويروحوا يكوليكتيو les informations ويدخلوها مع القور. شبيك؟ واللي داو البومبات واللي داو كدا و ils ont transporté des armes واللي حكموهم داروا لهم la torture واللي شبيك انت؟ عندنا des femmes اللي شاركوا في la guerre d'indépendance اكثر من رومبو. شبيك تجبد لي انت في المطلوع والكسرة؟ C'est pas juste, c'est pas honnête. علاه c'est pas honnête؟ انا جاب لي ربي مرقت لك. علاش؟ Parce que تساعدك, parce que pour toi المراة الفحله تقعد في الدار, ما تخرجش, ما ديرش la guerre, ما ترفدش السلاح, ما تطلعش الجبل مع الرجال والى اخره الى اخره. J'ai remarqué انايا هاد les complexés هادوما, les frustrés هادوما، كي يشوفوا par exemple الصورة هذيك تاع اللي ماتوا في سبيل الله، اللي ماتوا في سبيل الوطن، المجاهدات هذوك والشهداء ربي يرحمهم، كيما حسيبه بن بوعلي، زهره دريف وكذا، التصاور ديالهم، غير يشوفوا التصاور هذوك شغل يدوروا رسانهم، شغل ما شافوش، شغل مليح و هذا ما كان، ما يسكتوا. Et en général ما يعجبهمش الحال, ça les frustre. علاش؟ Parce que ça crée شغل une contradiction في دماغه، فهمت؟ Parce que pour lui, c'est pas la femme idéale هذيك. Pour lui, تعلم، علموه، قراوه، زرعوها له في دماغه باللي la femme idéale, c'est هذيك المراة اللي تقعد في الدار وما تخرجش وكل عام دير له بز، هذه هي، ويدير لها نقاب ويخبيها كامل وما تشارك في la société، ما تبان، ما تنطق، ما تهدر. يقول لك زعما المراة العفيفة والمراة هذوك كاع حشوات. هذيك برك باش يتسيطر عليها برك، هذا ما كان، هذه هي. Donc pour lui, هاد الناس هادو ما كيش يخمو، التخمام ديالهم هاد النساء اللي رفدوا السلاح و داروا la guerre وطلعوا الجبل وكدا ولبسوا la tenue militaire وكدا من هيك، هادو ماشي نساء عفيفات. راك فاهم واش حبيت نقول؟ Ils vont aller très loin. هاد الناس هادو ils sont très dangereux. وهاد الشيخ شمس الدين الجزائري بهاد الهضرة ديالو، انا بالنسبة ليا c'est un grand manque de respect, c'est un grand manque de respect. هضر على هادي اللي طيب المطلوع و comme par hasard هضر على هذيك المراة اللي رمات روحها في الخماج وحاشاكم dans la merde باش تولي ما تريحش مليح، باش ما يغتصبوهاش les soldats français. Bien sûr, c'est une bonne idée وعندها الحق ويعطيها الصحه، بصح كاين نساء واحد اخرين اللي قتلوا les soldats français، فهمت؟ ماشي درنا ليها تعطيه بموس direct، ما كاش اللي تيرات عليه. على ما تهدرش par exemple على فضيلة سعدان. فضيلة سعدان شغل رومبو، الحكاية تاعها normalement يديروا عليها فيلم. هذيك المراة l'histoire ديالها، الحكاية ديالها، كيفاش بدات، كيفاش منا وكيفاش ماتت مسكينه، كيفاش ماتت، normalement تقعد في التاريخ. فضيلة سعدان, ils ont été encerclés. كانت هي وكانت وحده معاها واسمها مليكة بن شيخ اللي عاشت من بعد، وكان واحد اخر نسيت واسمه، مات ربي يرحمه ويوسع عليه. كانوا في هذيك الدار, ils étaient encerclés ب les soldats français، داروا عليهم. قال لك ما حنايا soit نموتوا soit نسلكوا ولا هذا ما كان، c'est-à-dire ما يحكموناش حيين. وبداو هذا يتيري وهذا يتيري. فضيلة سعدان طلعت sur le toit، طلعت فوق القرمود تاع الدار هذيك وبدات تيري تا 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 تا، بدات تيري عليهم هكذا ما تخبي روحها ما والو، حتى جاتها حبه ماتت. تما تيراو عليها، قاسوها، ماتت مسكينه ربي يرحمها. انت مريض نتايا، واش راك تهدر على المطلوع وك تهدر على de quoi tu nous parles نتايا؟ واش بيك؟ À ce point vous êtes frustré؟ عندكم problème avec la femme. هذيك هي المراة الفحله الجزائريه، هذيك هي la femme algérienne, elle est combattante، فهمت؟ تتضارب، تدافع على نفسها، ترفد السلاح، تخرج، تشارك في la société. وتاع دوك اللي راهم يخدموا في الجزائر، شكون لو شايد البلاد؟ C'est la femme. واش راكم ديروا نتوما الرجال؟ واش راكم ديروا نتوما بالقنادر تاعكم، بالعبايه ديالكم وبالبلايغ تكركروهم نهار كامل، قاعدين نهار كامل في الجوامع؟ واش راكم ديروا؟ Vous n'apportez rien à la société. ما عندنا حتى فايده معاكم. C'est les femmes اللي يخدموا البلاد. الرجال يرقدوا حتى ل 12، هم يبيعوا في اللاتاي والكاوكاو ويبيعوا في الدخان ويرقدوا حتى للزوج، قاعدين في القهاوي والدومينو في رمضان والسهرات والتقنبير في الشركات، يغلقوا البيبان تاع les bureaux، ما ديروا والو. C'est les femmes qui travaillent. روح les administrations، روح les entreprises، روح les sociétés nationales. روح لسونلغاز، روح لسوناطراك، روح partout, y a que des femmes qui travaillent. روح للمسيد، هاي يا سيدي، روح للمسيد الاول اللي تصيبو، احسب شحال كاين راجل يخدم واحسب شحال كاين مراه. Les surveillantes, c'est des femmes. Les professeurs, c'est des femmes. Les directrices, c'est des femmes. Les femmes de ménage, c'est des femmes. كاع c'est des femmes. كاع. تصيب شيخ، زوج، ثلاثة، mais الباقي كاع c'est des femmes. روح les hôpitaux. Les médecins كامل c'est des femmes. Les infirmières كامل c'est des femmes. رجال تصيب عساس يحب ال gardiennage، يقعد يعس على ما كان يخدم حتى ل 12 ويروح يرقد، يروح يدير bassine تاع الماء ويحط رجليه. C'est les femmes qui travaillent en Algérie. نتوما هادي ما حملتوهاش، ما دخلت لكمش في الراس. اش بيكم هكذايا؟ C'est les femmes. عندكم un problème avec la femme، ما فهمتش. La femme هذيك اللي وراوها لكم في السعوديه ماشي هذيك هي la femme exemplaire. هذيك عبد، عبيد، هذيك c'est une esclave. هذيك في السعوديه une femme اللي عندها قيمه تحت الكلب. كاين le chien ومن بعد كاين la femme, c'est tout. La femme دارت des choses extraordinaires dans le monde. Elle a découvert des vaccins اللي راهم يبريو فيهم، يبراو الناس من les maladies تاعهم. La femme طلعت l'espace، فهمت؟ Y a des femmes astronautes طلعوا ب les fusées، طلعوا، فهمت؟ C'est incroyable. ومازالكم كانا والمراه والمراه، حبيتوا يعني تكرازيوها. ودوكا راكم تدناو les femmes martyrs، يعني les combattantes algériennes اللي جابوا لنا الاستقلال، اللي هما مفتاح تاع الاستقلال تاع الجزائر، parce que بمشاركه المراه الجزائريه في la guerre de l'indépendance, ça a posé un problème les soldats français, ça a posé problème à la France tout entière. راك فاهم؟ وانتم زعما والمراه وكذا ايه voilà. Donc ما تكذبش، ne manipulez pas les gens, non, la femme, elle travaille. ومع الاخر في la vidéo تقول المراه دوكا يدير الريحه، يدير كدا. وعلاه ما ديرش الريحه؟ وعلاه ما تكونش شابه؟ علاش؟ واش تحبوا الرجال ولا كديروها بيناتكم ولا وشنو هذا؟ Bien sûr المراه تكون شابه ودير البارفان ودير. نحبس هاد la vidéo parce que على بالي بلي دوك نبدا نقول شوفات. حصل هذا واش حبيت نقول. تصبحوا بخير.